Alors واحد la question جاتني بزاف هي pour les gens اللي بغاو يديروا la réclamation، ما عجبهمش الحال، اولا par exemple عندهم نقطة اللي مزيانه وما تهزوش، وسولوا par exemple واحد جايب 14 وتهز في التقني، هو كيشوف راسو جايب مثلا 15 وما تهزش في التقني، وبغى يدير par exemple la réclamation، ويقدر يديرها، mais خاصكم ديروها قبل من نهار الجمعه، راهي 8 ديسمبر، قبل من 4:30، d'accord؟ غادي تصيفطوا لهم في ال mail ديالهم، ما ربما يجاوبوكم. انا je pense pas que غادي يجاوبوا، كتبقى غير شي حاجة هكا نظريه، زعما راه حنا كنديروا خدمتنا، راه حاطين لكم ال mail ديالنا، ديروا زعما les réclamations ديالكم. Mais كنتمنى vraiment اللي عنده شي مشكلة يصلحوها معاه ويتهز. Donc نتوما جربوا حدكم بحال هادشي، زعما غير غتصيفطوه لهم غير voie électronique، donc عادي نجرب الحظ ديالي. عاودوا صيفطوا شهادة مدرسيه ديالكم، صيفطوا je sais pas، المهم حاولوا تشرحوا لهم la situation، المشكلة اللي عندكم اولا اللي ما خلاتكمش ترضاو بالنتائج ديال la sélection.